هاي كثير اشتقت لك. لا يابا، هاي علي. صدق. هاي السالفة وراها قطة يا جماعة. شو قطة؟ قطة يعني ردي فلوس، مو؟ شو فلوس ما فلوس؟ ما عيب، عم اقول لك اشتقت لك. مو انتوا ما تسووها، مو لله بالله، مو نعرف كان هاو هاو منزل برنامج هنا خاص للنسوان، اعرف سوالف. لا اي بمعنى دعهن يذهب. هلا هلا تعبك يا روحي ما راح على خالي بلاش، مع التدريس مالتي ست سهيلة ما تلحقني. مين ست سهيلة؟ ست سهيلة هاي كانت معاونة عندنا، احنا بالعراق كل مدرسه بيها ست سهيلة، عندها شامة هنا وهيك قايله مكروهة وما متزوجة، تقتل بالطلاب. هي هيك معقدة. نزلت برنامج هنا اعرف كل سوالف كان. شو هذا البرنامج؟ برنامج يترجم حكي النسوان كله. والله؟ طبعا. طيب. اي. شو كلمة نعم؟ نعم؟ يعني بالجهاز بنترجمها؟ معناها لا. طيب شو معنى ممكن؟ ممكن؟ ممكن يعني ها يمكن احاول. طيب شو معنات؟ ايه؟ قديش بتحبني؟ يعني حضر نفسك راح تشتري لي costume. لا غلط. لا شنو؟ معناها عملت لا شغله. ها؟ عامله شغله. عامله شغله؟ ايه. wow الجهاز يترجم، انت تحسن من الجهاز؟ طيب شو معنات؟ wow كثير حلو هيك الفستان. هلا يعني حضر فلوس راح اقطك لو يجي اغبوك. ولا تطلع على ابري. اطلع على ابري. اقول لك عيني وياي؟ اي وياك اخوي الغالي. ها؟ عيني هذا زوجي دا يدوك، تقدر تجاوبه؟ الله يخليك. زوجي؟ زوجي لو فردي. الله يخليك ليش تتعامل هالشكول؟ شنو هالفطاريه اللي عندك؟ هالشكول ما عندك ثقافة. باوع باوع عيني، تدري شو اريد تسوي؟ إيه؟ يعني هو مو حيتصل؟ إيه؟ تفتح خط عليه وتقول له زوجتك سوت حادث. سوت حادث؟ ايه. انت ليش زعلانة وياه اصلا؟ شو عليك انت امي؟ امك لا شلتكم. ما تقعد الراحة، مشاكل كان معره، تعاركتي يا امه مو؟ اكيد حشيتي على اخته؟ لا. حركتي على اخوه؟ لا. لا عش بيه وياك، ايش عنده وياك؟ هو كلش ما دا يعاملني صحيح. ها؟ دا يظلمني كلش. دا يشك بي، الله عليك انا عندي شيء مبين علي، عندي شيء. لا شعرك ابد مو شاش. زين اقول لك، تدري شنو؟ إيه؟ هو حيتصل وانت تجاوبه، شو تقول له؟ إيه؟ تقول له زوجتك هسه بالمستشفى، ها على اساس انت طبيب. ايه قول له ايه، وقول له دا اسوي لها عملية هسه وكلش حالتها متازمه، ولو تلحق عليها لو ما تلحق هيك اريده يموت يموت علي، اخليه يحس بتانيب الضمير. الله يخليك. يعني انا على اساس طبيب. إيه؟ اقول اني رجول الفضائيين. دق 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 دق؟ اي اي لك خطر، جاوب جاوب جاوب. الو هلا، اني يعني الدكتور. يا دكتور، ها مو ما قلت لك مو مرتك سوت حادث؟ ايه ها اي المدام مال حضرتك سوت حادث وهسه هي كلش صحتها مو زينة. اي بدي ها؟ اي لا ما تقدر تحكي وياك ابد ابد، ما تقدر تحكي وياك. بعد اكثر اكثر ما تقدر تحكي وياك، اقول لك مكسرة. لا اقول لك اسوي عملية بين الحياة والموت. لك بين الحياة والموت، عملية ثانية. هي مسوي خشمها قبل؟ مبين خشمها كان كبير، مبين. باوع باوع على كيفك ويانا يروح ينجلط يصير بي شيء الله عليك. بس انت اهدى اهدى، هذا كل شيء يحبك. يموت علي. انخبص انخبص. قام يكفش بشعره. يموت علي. هو رجلك اقرع؟ لا. لا عداها. ايه لا بسيطة، لا تخاف لا تخاف. لا حالتها حيل خطر. ها؟ لا حول ولا قوة بالله. ماتت العملية فشلت. روح الغسل زلم تالي وقت هاي شو ليش عيني؟ الو لك هاي هم ماتت. خل اطبق اوقف، خل اطبق. هذا التليفون مالتها ماتت هاي، وانا على ورجلك. على الود والمحبة أحبتي مشاهدي برنامج حزورة بشدة، اليوم جوائزنا غير شكل، جوائزنا غير شكل، واسئلتنا ماكو اسئلة. وين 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 وين؟ تعال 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 تعال، هذا الاقتحام انا اعرفه قبل. شو شو شو؟ اهلا وسهلا. لا لا شبهت عليك، لا اسفه. مرحبا. اهلا وسهلا يا مرحبا. مو انا استحي اطلع قدام كاميرا. لا لا تستحين. فديتك والله، فديتك فديتك. يما اسم الله. باعي، احنا برنامج حزوره بشده، اذا جاوبت على السؤال الاول راح تربحين هاي السيارة، واذا جاوبت على الثاني راح تربحين الشدة. مستعدة؟ اي هاي العالم كلها وياكم؟ اي كلها. ويانا ذول المصورين. يعني هاي كاميرا. اي معتز وامير وحيدر. اي اهلا وسهلا اخواني. جاهزة نسأل السؤال الاول؟ اي انا جاهزة. اي ماشي. نعم. كم عدد ذرات الرمل في صحراء سيناء؟ طبعا انا ترى مدرسه كيميائية. اي بس هسه شو اسوي، امسح جامات سيارات يعني. ليش؟ هاي بعد ما عندي فلوس وماكو تعيين، تعبانين. سود علي يا خاله، ايش قد يحسبوا لك؟ والله ماكو، هيك مرة ثانية لواقه، هيك امسح الجامات لواقه. يعني بدون فلوس؟ بدون فلوس. اي عيني شوفي، هن الحبات الرملية هي 6000 ومليون مليونين 5000 مليون 400 ذره وشوية. نعم. شنو العدد؟ لا مو هيك غلط. لا ليش غلط؟ لا يلا صح راح اربحك. شو تربحيني؟ هاي السيارة. وين السويت؟ اي ربحتي، تستاهلين. سويت سيارة. يلا يلا قد الشدة يلا. اي السؤال الثاني، هنا راح نختبر الذكاء الحقيقي. هسه مبيناني بالتلفزيون مو مبينة؟ طبعا. باعي انت عرفتي هسه رمل سيناء ايش قد؟ نعم. زين. السؤال الثاني يقول كم عدد كيبلات المولدات في شوارع العراق؟ نعم عيني. الكيبلات اللي بشوارع العراق ايش قد؟ والله الكيبلات اللي بالشارع مثل ما تعرفين أكثر من عدد الذرات في سيناء والمحيط الهادي والرمل والبحيرات. انت ايش تحكي لي انت؟ وهذا سؤال دلزمي وايرات الكهرباء، واصلا انا بعد ما اطلع بهذا البرنامج. يلا زين، ومليت من عندكم يوميا سؤال، شنو تساليني على وايرات الكهرباء؟ ايش بيك انت؟ ما تقولي لي يا اماني. يا مو قلت لك عرفتش الاقتحام مالتش مو غريب، سبحان الله. يلا يلا مثل كل مرة. يعني منو؟ نونه؟ لا أنا مو نونة. لا أنا نونة، وبعد ما أجي هاي تركيا بذانكم كلكم، حتى للشباب قولي لهم دوخري، تقول وايرات الكهرباء معودة، وايرات الكهرباء دوخري دوخري. اقطع. يما هسه اجي، يما بس اجي من عالي واجي. السلام عليكم. هلا. مشيت هذا يمك، شلونك زين؟ شو اخبارك؟ شفت هذا يا ابو حيدر خطيه؟ ايش فيه؟ ضايش طاق روحه، هم شلب لي نفس الطاس ونفس الحمام. قلت له عمي ما تقول ليش تبرتنا بهالمثل مالتك، شلب نفس الطاس نفس الحمام. هو شنو؟ شنو؟ ما تعرف هالمثل شنو؟ لا صدق شاقه. خل احكي لك، نفس الطاس ونفس الحمام. ابو حيدر كل ما يشوفني يقول لي نفس الطاس نفس الحمام، قول لي ليش؟ ذاك هاي جقاله. بوقتها ولا ابو عندنا ما ماكلين، هم راح يسوي لنا عروق. اقول لك تذكر السيطرة كانت هنا؟ ابو حيدر ما جدعتك بيها. اوف خلي جقاره يمك اعطيني جقاره. ابو حيدر مو تعارك ويا ذولا اهل السيطرة؟ ايه ادري بيها. افتهمت؟ ايه زين، مو راحوا ذولا؟ جو سيطرة جديدة. ايه من صارت المشكلة وياهم ابو حيدر، ايش قد غرموا فلوس؟ غرموا شده. شده مو؟ يعني نفس الطاس ونفس الحمام، يعني ما سوينا شيء، هذا المثل. إيه. افتهمت هسه؟ لا. يا ويلي يمه. يا اخي مثل كلش سهل، اعطيك مثال ثاني. إيه. المدرسة اللي قبالنا مو بيها مدرسين؟ اي ادري بيها مدرسين. مو شيلوهم المدرسين بطلوهم؟ اي طبعا لان ياخذون رشاوي. عافية، ايش كانوا ياخذون؟ ياخذون بالعراقي. عافية معجونيات. زين. تتذكر؟ اتذكر. عافية عليك، بطلوهم. جابوا مدرسين جدد، ليش؟ لان ذولا سووا مشاكل، ذولا جابوهم جدد، ليش بطلوهم؟ لان ياخذون بالدولار هم رشاوي. يعني ما سوينا شيء، نفس الطاسه نفس الحمام، هسه افتهمت؟ لا. ما افتهمت؟ لا. اعطيك مثل ثالث وان الله بتفتهم، المجلس البلدي. ايه. ابو الاسطمبه اللي يختم لك المدير مالته ابو المجلس، ايش قد ياخذ؟ 25. يعني معجونيه وحده. ايه. بطلوه، جابوا الثاني، الثاني ايش سووا له؟ هم بطلوه. ليش؟ ياخذ 50. 50 معجونيات اثنين، صح لو في؟ صح. يعني هم بطلوه نفس الطاس ونفس الحمام. افتهمت؟ لا. ويلي يابا شلون شلون ادعمك؟ الانتخابات عم تحكوا، الانتخابات قبل وين كنا؟ مو كانت انتخابات وكل شيء ما سووا؟ هسه مو راح يسوون انتخابات، هم كل شيء ما راح يسوون، علينا بدنا ننتخب بعد، يعني نفس الطاس ونفس الحمام، افتهمت؟ لا. ما افتهمت؟ لا ابو حيدر احسن له، ابو حيدر. هم زين راح. هذا نسيت نعالي. نفس الطاس ونفس الحمام. هم زين نفس الطاس.